يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله. يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله. يا جبار